سلام طعني هبلي كبراتن فتواتن تخطاتلتي مدب سابوين تاي مسلمون كم تلمود نسعد زحرنا يوم حصرتن وهاناون زبلنا مزينات حزنا لكم مسينا لنا نسنا مكتالكم نعدم فلما كانت نتاتمنا بخم كنبل اي تجيتاتشو ردا زكايدك ألم حتت أزرارا بخوينو عابل على حزب تقراي زفتصمم زلو كحدت أتناخيرو بمقصال قالس حزب تقراي حادش دش سبرك ألم حتت أكايدلو بزرزر كسمعوهم سودان عابل على إيطوبيا سقمتن موسار تدالو كم زلا سودان تريبون حزوز وصبر زيناون كسمعهم أب كتما مقالة أمليطة تحيساك توص زموكرت مكينة دما سقمت كم ستوسرا من محدار تقراي قليسولو بزرزر كسمعهم بخالي وقن أب منبر جزا بريزيدنت تفصم مدقعت درون زملكت وسخ حبريتا أب مدلاونا تخاطيتو بزرزرنا بخو مبسعتو كبتصحيو لايك كومنت شير سبسكرايب مقبار كيزنقعو ببزلخمو سنة صانحيتم سراوي السودان بأنفت إثيوبيا بوجن RSF نزف النزل مدقعت النممكات ناب إثيوبيا مدقعت كفنو كم زخله السودان تريبون قريصهم عب السودان زل على تسمع نتن تأمن نتن كابزل وميديات اتحاد الزخون السودان تريبون عبز قد أمريكتو عب زرقو حزف حزب الحبريتا كم زملختهم هذا سمو زيت أقصى لعلوي عزازي سراوي السودان نجيرون بمقال سراوي السودان بأنفت جزءات إثيوبيا زمت زل مدقعت النممكات عب على إثيوبيا سقوم تكوسر كم زخله أملاخيتلهم بفلاي اتي بأنفت إثيوبيا زمص حيلتات RSF بجزءات بلو نايل عبيل اتيو اب كومروكن جيسن زتبحالو كبابتات ابل علي سراوي السودان مدقعتي كم زفنو زتقاسه اتمربب حبريتا نزن ممكات سراوي السودان ارلا استبحال مدلاو يكايد كم زلون نزين ممكات زخلون مولو مدلاو زازيمو كم زركب ارقاقيصلو قدم كبل الجزيره ونز حبريتا زين زسراجو انتخون منغستي إثيوبيا اب كلل بنشانغول غومز كلته وتحادران معسكرات RSF كم زدالهم لعل عسر تشح زخون سراويت بحد جزء كاسلتون زخول وتحضروا معسكر مخانم دحر متقسم سراوي السودان نزو وتحضروا مدلو إيد أتاونت منجست إثيوبيا أرلا يستفعل الجبر ملسن محبد دلوات كم زخونه الجزيرة طريسون يروم نز حبريت هذا الرجل حبريت حيز زوجة السودان تريبونون بهتمساسالين من العلوي عزازي سراوي السودان بمتقس بزرقه حبريت حيلتات RSF كاب إثيوبيا عند تبجسون زفنو زلوا متقعتي أرلا يستفعل الجبر ملسن محب ملو مدلاوم كم زازمو تقيسولهم كم زفلت حيلتا RSF ان منجست إثيوبيا بحورات عرب إمبريتس أخل زتبحاله فاينانساون والتحضرون دقاف كم زقبر لهم زفلت يوم زمر أيادما بتزاز حورات عرب إمبريتس أب السودان كبير والتحضرو كيسران داتقول ببزر كاب RSF أب إثيوبيا أب بنشانغول غومز والتحضرو معسكر كفيتو داقم زدراجو لو زسلطن لو بايتاك فتر نإثيوبيا بستحابة إزاز مسارت ازي تكبرو خوينو كاب إثيوبيا እንዳተበገሱ حيلتات RSF أبل على حيلتات سراوي السودان مدقعت يفنو كم زلويو زتقلصم أب منبري جزا فلاديمير بوتين مدقعت درون كم زتفصم تغليصو مينستري ጉዳያት ወጻኢ روسيا سيرجي لافروف أبز ጉዳይ أمريكتو أبزرغهم مقلص حيلتات يوكرين أب منبر جزا فلاديمير بوتين مدقعت درون فنيم كبل كاسيسولو عي عامتو حليفو زركب كوينات يوكرين روسيا حزو الناب سلام كمص تثبيت أبزغبر لأوان روسيا زقربتو كسي اتكوينات كيوغهار سقات فتيرو يركم بسقط منغست أمريكا اتي نلعل 4 عامت زلقه كوينات كلتيوم حقرت ناب سلام كمص تثبيت أبزغبر لأوان ሚኒስትሪ ጉዳያት ወጻኢ ሩሲያ ዝኾነ ሰርጌይ ላቭሮቭ ዩክሬን ኣብ መንበር ገዛ ቭላድሚር ፑቲን መጥቃዕቲ ድሮን ፈጺማ ክብል ዝኸሰሰም ብርግጽነት ዝቐረበ ክሲ ዩክሬን ክትቀበሎ ይኻለትን ፈጺሙ ካብ ሓቂ ዝረሓቐ ጸለመ ክትብል እውን ኣወጊዳቱላ ይኹን እምበር እቲ ኣብ መንበር ገዛ ቭላድሚር ፑቲን ተፈጺሙ ዝተባሃለ መጥቃዕቲ ድሮን ስዒቡ ሩሲያ ምስ ዩክሬን ተካይዶ ንጽንሐት ናይ ዘተ ሰላም ጉዳይ ዳግም ንኽትፍትሽ ከም እትገደድ ወሲኾም ጠቒሶም ኣለዉ ካብዚ ብተወሳኺ ሕነ ፈዳይ ዝኾነ ስጉምቲ ንምውሳድ ሩሲያ ኣድላ ዝተፋሉ ዒላማታት ዝሓዙ ቦታታት ከም ዘነጽረት ድሕሪ ምጥቃስ ኣብ ቀረባ ጥንኩር ዝተፋለ ግብረ መልሲ ከም እትወስድ ኣረጋጊጻላ 24 ህፃውንትን መንኣሰይን ጽዒና ናብ ስዑድ ዓረብያ ትጓዓዝ ዝነበረት መኪና ካብ ከተማ መቐለ በኣንፈት ኣሪድ ክትወፅእ እንትትፍትን ጠጠው ክትብል መጠንቀቕታ ዋላ እኳ እንተቐረበላ ኣሽከርካሪ እታ መኪና ፈቃደኛ ብዘይምንባሩ ብሓይልታት ጸጥታ
ቦታ ጎማዓ ከም ዝተወቅዐን ኣባላት ኣርሚ 22 ምስ ፖሊስ ኮሚሽን ብምትሕባር እውን ነታ መኪና ኣብ ትሕቲ ቁፅጥር ክእትዋ ዝኽእሉ እንትኾኑ ሹፌርን ኣይታንትን ሓዊሱ ኣብ ውሽጣ ዝነበሩ 13 ሰባት ከም ልጡ እንተሎም 7 ኣብ ትሕቲ ቁፅጥር ክኣትዉ ከም ዝኽኣሉ ተጠቒሱሎ ሕዚ እውን ዘይሕጋዊ ስደት ተጠናኺሩ መቐጻሉ ዝተሓበረ እንትኸውን ነዚ ንምቁፅጻር ዝተጀመረ ምንቅስቃሳት ተጠናኺሩ ክቕፅል ከም ዝግባእ እውን ተሓቢሩሎ ብርክት ዝበሉ መናእሰይን ህፃውንትን ብዘይሕጋ እንደላሎ እንዳተታለሉ ኣደዳ ሞት ይኾኑ ከም ዘለው ተጠቒሱሎም እዚ ከምዚሉ እንዳሃለወ ኣብ ገማግም ባሕሪ ሊብያ ብዘጋጠመ ሓደጋ ምጥሓል ጀልባ 116 ስደተኛታት ደሃዮም ክጠፍእ ከም ዝኻለ ተገሊጹ ካብ ገማግም ባሕሪ ሊብያ ከተማ ዝዋራ ዝተበገሰት ጀልባ ኣብ ማእኸላይ ባሕሪ ድሕሪ ምብጻሕ ከም ዝተሓለት ዝተገለጸ እንትኸውን ብውሕዱ 116 ዘይሕጋውያን ስደተኛታት ደሃዮም ከም ዝጠፍአ ማእኸን ዜና ብሪጣንያ እንዳገለጸ ይርከባ ብመሰረት ሊብያ ሪቪው ዝተባሃለ መርበብ ሓበሬታ ኣብ ዓባይ ብሪጣንያ ንዝመደበሩ ማእኸን ዜና ጂቢ ኒውስ ብምጥቃስ ዝዘርኩ حساب كم زملاختم كابتا بعشر شمانت تحساس كاب زوارا كم زتبجس زتنجر الجلبم حدا سبت رح بهوت كم زترخبات عيسلهم أتي كابتا حدا جاز زد حدا والكسب بعشران حدا تحساس بتونيزا جفف تعسا ترخبو نف هوسبيتال كم زتوسدم أب أزيو عسكاف كونتات كم زلو تتعيسلهم أتي بينو بهوت زترف والكسب أتاجلبه دحر مبجسم نوح كيس انحت بزجات مات انكر كونتات أير نحدا جا كم زتقلعت حبيرلهم وسيخ ما دحر تحدقا هصص سرحت مدحان هيوت سعن مكيادو هيوت اتم بزح حسابات كترف كم زي خاله አረጋግጹሎም ነበር ፕሬዝዳንት ጊዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ኣይተ ጌታቸው ረዳ ዝፍጽሞም ዘሎ ተግባራት ኣዝዩ ብዘሰከፍ ኩነታት ቀጽል ይርከብ ኣይተ ጌታቸው ረዳ ጥልመቱን ክሕደቱን ኣጠናኺሩ በመቀጸል በፍላይ ድማ አንጻር ቀዳማይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ኣብ ዝሓለፈ እዋን ኣብ አልጀዚራ ቀሪቡ ንዝሃቦ ርእቶን ምክሓስ ኣዝዩ ዝሕፍር ቃለ መሕተት ዳግም ክህብ ከም ዝተረኣየ ተገሊጹሎም ዝፍለጠ ኣይተ ጌታቸው ረዳ ኣብ አልጀዚራ ቀሪቡ ኣብ ዝሃቦ ስፍሕ ዝበለ ርእቶም ቀዳማይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ዝመርሑ ኩናት ኣብ ትግራይ جونوسايد كفتصم كيليوم دكتور أبي أحمد جن جونوسايدر ينمبالك دفر ولا كوانت زيتر إذا حسب زين نبوز حد ذكر ولا ون أنت نبرم قدم مينستر دكتور أبي أحمد جن نجيتا تورد زحابور إيتو كم زفتو أيوه زتجلس نازر إيتو زين مكحسب زمسل ملكم ناب ميديا داقم كل زبالة أي تجيتا تورد أزيو زحفر نمسمعه زسكف كلام حتى أكايديوم بفلا أي تجيتا تورد أب زحابور إيتو مجمرة تقدكم داقم كان بكينات مئتون تمالتي كبل نمرح تجري كتنقطع ترايلهم أب وان كوينات تجري زي تفسم الجونوسايد بمنجست إثيوبيا زي خونس بمنجست إرترا كم زخونك تكسر أي تجيتا تورده نتخوينات منجست إثيوبيا ولا كنت مرحم الجونوسايد زفسم جن منجست إرترا كبل دما أب الجزيرة قريبو نمرح وزخونك قدم مينستر دكتور أبي أحمد زقيم لك على محتتك الرمن كاستحقلن كفتن ترايلهم كابز بتوسخي أب تجري زلو بهرتنينات دي على بهرتنينات كبل ون اتكحدتون ጥልመቱን ከቀጽል ተራይሎም ኣይተ ጌታቸው ረዳ በዝልክዕ ወሪዱ በዝልክዕ ዘሰክፍ ቃለ መሕተት ከካይድ ዝገበሩ ምክንያት እንታይ ከም ዝኾነ ንጹር ዋላ ኳንታ ዘይኾነ ንኸብደኻ ግን በዝልክዕ ወሪድካ ህዝብኻ ምንሻው ቃልሲ ህዝቢ ትግራይ ምርኻስ እንታይ ዝብልዎ ውጽኢት ንምምጻእ ዝዓለመ ምዃኑ ግን ንጹር ኣይኾነን እቲ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ተፈጺሙ ዝነበረ ጆኖሳይዳል ኩናት ንምምካት መንእሰይ ትግራይ ዘካይዶ ክቡር መስዋዕትነት ሓዊሱ ጀግንነት ዝተመልኦ ተጋድሎም ዓለም እንትመስክረሉ ኣይተ ጌታቸው ረዳ ግን ተቀጥቂት كهبل نتي سرعة بلسجنا كوافرو صنح بروباغندا وفري كدامقه ترايلهم بزلك عندنا خبدخه حزبخه من شوق على حزب تግራይ مرخص وصيتو انت ايوم قصال زرايوم